صباح الخير عليكم، مرحبا بكم في مطبخ إيماز الصحي. كنتمنى هاد لا فيديو يلقاكم في اتم الصحه والسلامه ان شاء الله. اليوم جبت لكم التشكيله ديال الحلويات الصحيه اللي تقدر تفيدكم بزاف، خصوصا في النمط ديالكم الصحي ولا الناس اللي عندهم داء السكري. بحال ديما انا غنعطيكم الفكره وانتم كتحكموا ديك الساعه في المقادير وكل شيء على حسب الظروف ديالكم واحتياجاتكم. غنشوف معاكم بديل ديال صابلي اللي كيجي هشيش ولذيذ، المهم انه صحي، وكذلك ديك الغريبه راه كتجي فنه. فاش غتجربوها ردوا عليا في لي كومونتير. نبداو على بركه الله. بالنسبه للمقادير فكنحتاجوا 400 غرام ديال الزبده من اصل الحيواني اللي كنزيد عليها 8 ديال المعالق ديال السيرو داغاف، باش تقدروا تبدلوا السيرو داغاف بالعسل الحر، اي عسل طبيعي. ولا سكر التمر راه غنديروا معاكم ضروري في القناه، كينفع بزاف بزاف. ولا سكر ستيفيا طبعا. كاينين بزاف ديال البدائل الصحيه. كنخدموا ديك الزبده مزيان مع السيرو داغاف وكنزيد عليها البيض حتى كتولي كريميه، عاد كنزيدوا البيض كتخدم مزيان. تقدروا ديروا الطراب الكهربائي في هذه اللحظه، كيعاون بزاف وما كتضربوش الشماله. هنايا غادي ناخذ القمح بالنخاله ديالو، كنغربلو غير من ديك النخاله الغليظه، وكنخلي النخاله الرقيقه ضروري من الالياف. حنايا باغيين شي حاجه اللي صحيه. صافي كنحاول ندخل داك الدقيق مزيان في العجينه بالاصابع فقط. تقدروا تعاودوا الدقيق ديال القمح بدقيق الزرع ولا دقيق الذره ولا دقيق الشوفان. انا هنا خلطت، درت دقيق الشوفان ودقيق الزرع، بحال درت 3 ديال الانواع ديال الدقيق، القمح والزرع والشوفان. وكقاعده الشوفان كيعطي واحد الطراوه، هو اللي كيخليها تجي رطبه، والقمح هو اللي كيخليها تجينا مقرمشه. يعني نتوما غتحكموا في البنيه ديالها كيف ما بغيتو. هنايا كاخر شيء زدت معلقه ديال بيكربونات الصوديوم، تقدروا ما تزيدوهاش، انا غير بغيتها تجي منفوخه شويه. انا بغيت هنا ندير 3 ديال الاشكال، نتوما عندكم حريه الاختيار. الشكل الاول درت فيه الاكاجو مطحون وخلطته مع العجينه باش يعطي ينكهو لينا ويجي مختلف في المذاق. الشكل الثاني درت فيه معلقه ديال زبده الفول السوداني ومعلقه ديال الكاكاو وخلطته مزيان حتى هو باش تجنس ليا ديك العجين. اما الشكل الثالث فدرت فيه بشور ديال الحامض وشويه ديال القرفه. الا كان عندكم الليمون كيجي حسن، ولكن حتى الحامض كيجي زوين. المهم كنكهوه، كنبدلوا النكهات باش تبان العجينه بحال مختلفه. من بعد ما دخلت العجينه للثلاجه، على الاقل دخلوها غير 20 دقيقه ضروري باش ما تعذبكمش. انا اختاريت هاد الشكيلات، نتوما تقدروا ديروا الشكيلات اللي بغيتو كيف قلت لكم، واش الكميه ديال الشكيلات ديروا اللي بغيتو. هذاك الشيء على حساب افراد الاسره. تقدروا تذوبوا حتى المقادير، راه كينجحوا زعما. غير تخليو نفس المقادير، ما تزيدوا حتى شي حاجه ما تنقصوا حتى شي حاجه. السمك كيف شتو ديال العجينه كنخليه شويه غليظ. هذه الحلوه الاولى من بعد ما طابت ليا ديال النجيمه، درت فيها الكوك باش تجيني بحال ريش بوند والكونفيتير سون سيكر. طبعا تقدروا ديروا العسل البلدي، شوفوا كتجي هشيش، راه قلت لكم بحال ريش بوند غير هي مختلفه. هذا الشكل الثاني ديال الكاكاو، شوفوا كيجي محمر، كيجي فن. نتوما غير تشوفوه تحمر هكاك في الفران حيدوه صافي، عرفوه راه طاب، يعني ما تسناوش يتحرق. هذا الشكل هذا ذوبت الشوكولاط ودرت فيه شويه ديال الاكاجو مهرمش، هو باش زينته. زدت عليه شويه ديال الحليب باش ما يبقاش ثقيل ليا بزاف داك الشوكولاط، ولكن ما تكثروش الحليب باش الشوكولاط ما يجيش سايح نشف ليكم، فهمتوا؟ صافي هنايا بديت كنزين في هذا الشكل حتى هو الشكل الثاني. كيجي لذيذ داك المذاق ديال كيجمع بين الكاكاو المر والزبده ديال الفول السوداني والشوكولا، كيجي لذيذ بزاف. الذواق لا تعجبهم هاد الحلوه ديال الصراحه، كتجي بنينه والله. السكر كيخسر الحلوه. صافي هذا الشكل الثالث انا درت فيه غير شويه ديال الزبده ديال الفول السوداني وحطيت عليه قرقاعه، ولكن ديروها فاش تكون سخونه الحلوه باش ما تعذبكمش. الا بغيتو ديروها تقدروا ديروا الشوكولا حتى هي كتجي زوينه. انا بغيت نبدل، درت الزبده ديال الفول السوداني ولكن رجعت غزاله، شي حاجه اللي مختلفه.
انا كيعجبني الاختلاف وكيعجبنا نبدعوا بحال هكا، ما نبقاوش ديما في التقليد. المهم هذه الحلوى ديال غريبه كتجي فنه، كنديروا بيضه، كنزيد عليها شويه ديال الفانيلا سائله، كنزيد عليها السيغو داغاف. هنا درت 8 المعالق على حساب الحلاوه، نتوما يتحكموا فيها كيف ما بغيتوا. انا هنا راه كتجي الحلوه بين وبين، ما كتجيش حلوه. الا بغيتوها تجيو حلوه زيدوا نتوما. هنا درت 80 غرام ديال الزبده دايبه، تقدروا ديروا نص نص، 40 غرام ديال الزبده دايبه و40 غرام ديال الزيت. ديروا زيت جوز الهند اللي عندكم، اما الزيت الروميه راه كتجي، الزيت البلديه عفوا الزيت البلديه كتجي قاصحه. الا كنتو كتبغيوها مقرمشه ديروا الزيت، ولا ديروا كميه كامله زيت، راه عندكم الاختيار. الا كنتو كتبغيوها هشيشه ديروا الزبده، ولا خلطوا بيناتهم من الاحسن. انا متوفرش عندي هنا الزيت فدرت الزبده بلديه فقط، اكتفيت بها، راه كتجي هشيشه، كتعجبني انا هشيشه اصلا. المهم هنا خديت كاس ديال كاس ديال جوز الهند يكون ميدم، هذاك الناشف ما غيجي زوين. كنخلط بالفوي حتى كيتجانسوا لي العناصر، وكنزيد 100 غرام ديال الدقيق. اي دقيق كتفضلوه ديروه. الناس ديال حساسيه الجلوتين غادي نشير لكم هنايا، تقدروا ديروا دقيق الحمص، دقيق الذره، اي دقيق الروز، اي دقيق كتفضلوه، دقيق اللوز. المهم هنايا كنشكلها كويرات. بالنسبه للحجم ديال الكويرات اللي درت انا فهو 28 غرام. كتجي هي هذيك بين وبين متوله محيدقه كيف كنقولوا. صافي هنا زينتها بكاوكاوه. تقدروا ديروا اللوز اللي بغيتوا، تقدروا ما ديروا والو للتزيين فقط، راكم عارفين كيبان الاختلاف. صافي كندخلها الفران على 180 درجه سخون من قبل من الفوق. الحلوه من بعد ما جبدتها من الفران كتجي مشقه ولذيذه وهشيشه. كنتمنى انكم تجربوا هاد الحلويات ديال اليوم وتردوا عليا في لي كومونتير، وما تنساونيش من جيم ولا بارطاج ديالكم، لي كومونتير زوينين في حالكم، وباش تعم من فائده ان شاء الله. وتا انا تشجعوني نزيدكم كثر، نزيدكم بزاف ديال الوصفات خصوصا ديال السيام متقطع، راه كنشارككم معكم ديما. ونتلاقاو فيديو جاي.